حددتي معايدة؟ شو يا روحي؟ شو يا محمد؟ شفنا 4 حكمة بسوريا، 4 حكمة، والأربعة بيقولوا لنا العملية خطرة، بدك تضلك تاخدي دواء وإلا لا. ما بعدنا عم فكر فيها كتير، إذا فيها خطورة على حياتي ما رح أعملها، ضلني آخد أدوية، بس إنه أعملها وإن شاء الله بعدني صغيرة. يعني أنا إذا قررت أتجوز وكمل حياتي، يعني إنه ما معقولة كمان، ما حدا بيقبل، يعني ما نضحك على بعضنا. إذا بنت بها شي مريضة ما بتنشل مشلولة أو شي، ما حدا رح ياخدها. مين رح يطلع؟ ما حدا ياخدها. ايه والله، ايه والله، شو بدنا نعمل؟ من هيك ما بقدر جلس، حتى ما بقدر اقعد كتير على الكرسي، على الصوفة ما بقدر اقعد كتير. دوخة، وجع، اجري ما بحس فيها. عملية برقبتي، بس عملية صعبة، ما رح تكون هينة. عملنا علاج طبيعي، عملنا، بس ما مشي الحال. ليكو حبايب قلبي، كبسوا شوي، علو تكبيسنا. ولا مساجات ولا شي، دخيل قلبه أنا. بكرة relax وروح، الله يرزقك يا قلبي ويعطيك أضعاف أضعافك. الله كريم، الله كريم. ما بدي ابكي، خلص ما بدي ابكي، كفيني. اخ يا الله. يا ريت هيدي ما بعمل، لا ما. طيب يلا انت اشتري لي السيارة. يا الله يا الله يا الله. guys تكبيسنا. ارحب ارحب لي طبت كبسو.